مرحبا بك السي عماد. الله يكبر بك. عاد المقدم السي ادريس المباركي. الله يحفظك. جماعة درب العامري. شكرا. قبيلة فجار ولاد بوجنون، كينتميو للزعراء الشرفاء، الولي الصالح سيد العربي البوالي. الناس كيرحبوا بك جميعا صغيرا وكبيرا. عند ادريس والسي محمد غنان والسي ادريس المباركي، كلشي كيرحب بك. الله يكبر بك. مرحبا خويا. السي محمد بخير؟ الحمد لله الحمد لله، الله يحفظك. الله كي جاتك سيدي قاسم؟ كي جاتك سيدي قاسم خويا؟ اجواء زوينة، وكانت الناس هنا مزيانين وكيرحبوا بنا جميعا، وحتى حنا كنرحبوا بهم. كنشكرهم على هذا النظام، لان النظام زوين، وكنتمناو يعتنيوا بالفروسيه. داكشي. غنبداو من منين ساليتي الفروسية. بالنسبة لك السي محمد، شنو هي الفروسية؟ الفروسية خويا هي واحد البلية ورثناها على جدودنا، وارتبطنا بها صغيرا وكبيرا، كنحبوها بزاف، وكنتمناو من الله ان الناس المسؤولين يعتنيوا بها ويردوا لها البال شوية. حنا التراث ديال جدودنا حنا كنحافظوا عليه باش ما عطى الله، وحنا غاديين هكا كانت على المسيرة كنبليو حتى ولادنا بها، ولكن كنتمناو من الناس المسؤولين يكون واحد الالتفاته، يردوا البال، يعاونونا ويعاونوا الناس لأن المجموع والبارود والحبوبه وهذا الشيء خصو يكون موجود، ويكون اخويا رخيص شوية، يولي في متناول الجميع. متناول الجميع، حيت بعض الصربات مساكن حنا الحمد لله على كل حال، ولكن كاين الصربات اللي ما يقدروش، كاين الصربات اللي ما يقدروش يزاولوا هذا الميدان، هذا لانه هذا الميدان شوية صعيب، فيه شوية ديال المصروف وفيه بزاف ديال الخيرات، لان الانسان الا ما كانش صبار ما يقدرش يستمر. ايوا مهم قول لي، انت كتركب ياك؟ انا كركب. فوقاش بديتي تركب؟ خويا انايا كنت بسم الله اخوان، كانوا جدودنا اللي كانوا كيركبوا، وانا تبليت بحال نقولوا تبليت شوية بين وبين. تفضل. واخا هذه ما كانتش داخله حتى واحد الموسم، كان عمي هو اللي عنده العود تما كاينات، وما كانش هذيك الساعات انا عندي العود، كان عندي عجدع. تبارك الله. نسيناك استاذ، هاك انت الاول. الله اكبر. وولده ما كانش، كان غايب. والسير المقدم تفضل. لحليه جلابه قال لي نوض تركب. نوض تركب. لاول مرة هذيك الساعات كنركب مع الشيخ. تبعوا لي الاحساس ديالك ابا محمد على اول قرص. احساس رائع، لانه كانت اول مرة كنركب العود زرق. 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 كيفاش زعما زرق؟ حجر الواد، تكون حجر الواد هذاك كل عام تكون عنده جلابه، كل عام كيتبدل. اول مرة كنركب، وكنت اول مرة كنركب مع الشيخ، وقال لي بلا ما تعمر، قلت له ما كنتش غنعمر غنزل. نيشان عمر. كانت اول قرصة، كان احساس رائع. من تما كاينه اخويا الشوكة غبات، حيد داك الجدع. ديك العشية جينا من الموسم مشيت شريت عود. يا وشنو العلاقة ديالك مع العود؟ العلاقة ديالي خويا مع العود العلاقة وطيه، لان العود بالنسبة لي انا شي حاجة كبيرة في الدار، وما نقدرش نفرقوا. عندي اغلى حاجة هو العود، ما كتجي قدامه لا طوموبيل لا حتى شي حاجة، كلشي عندنا. ولكن دابا طوموبيلتك انت هي عودك. طوموبيلتي هي عودي. طوموبيلتي كاينه طوموبيل العود هي احسن طوموبيلتي، ولكن العود كنفضلوا على الطوموبيل. مزيان. غنمشيو دابا مع واحد الاخ عندنا سميتو محمد اش غنان. بين محمد غنان بين الصربه والدراري، انا نسمي عليه مول 100 درهم. شنو هاد القصة ديال 100 درهم؟ القصة ديال 100 درهم الدراري الا ما درنا لهمش الدعيره ما غاديش يشدوا يشبروا في المكحل، يعني ضربوا على جيبو يتزير. صافي ضربوا على جيبو غيتزير، الا ما زيرتيش معاه غادي يدير داكشي اللي بغا. يديرها ويمشي مرة اخرى غيدير اكثر منها. معنا واحد المهدي تما هو اكثر الضحايا ديال السي محمد. اكثر واحد خلص. هذاك المهدي عندي انا الاب ديالو، الولد ديالي الصغير هو هذاك الصغير. يعني اللي ما درتش هكا ما غيتعلم، ما غاديش يتعلم. الا ما زيرتيش مع الطرح ما غاديش يتعلم. مزيان. انت كتركب ما كتركبش؟ تركب، انا تركبت 13 سنة. تبارك الله. تركب حتى بعد 54 سنة باقي كتركب. باقي تركب. عم خلص 100 درهم. خلص 100 درهم وتصوتنا مع هذا الشيخ. دابا نقول لك دابا انت كنا ننزلوا بالاول، كانت ينزلونا مع الشيخ. مع الشيخ احمد الله يرحمه كان تينزلنا، الشيخ الخميس الله يرحمه كان تينزلنا. دابا السي ادريس الباركي بدلنا ال système، بقينا نديروا 100 درهم. دابا انت من الصندوق ياك؟ دابا انت ملي كتغلط واش كتخلص 100 درهم راسك؟ مخلصها. انا كله خلاص. تفضل السي عبد العالي، تفضل السي عبد العالي. تفضل كاين ما تحشمش اجي اجلسه عائلية اجي. مرحبا. دوز عندك اجي ريح دانا هنا، ريح دام مول 100 درهم. هذا الصندوق. اوا السي عبد العالي. هذا كله خلاص سي غنان. انت فايت تخلص 100 درهم؟ لا، كنا دائما كلشي تيخلص. دابا هكاك باش دائما نزير باش تزير. راه حتى انا كنعرفوا ان السربه، كنعرفوا بعض المرات السربه شنو كيديروا، الا غلط شي واحد في القرصه كينزل العود ويتمشى على رجليه. انتم درتوا القضية قبل. دازت. ما تزيروش. دابا هذيك 100 درهم اللي داروا ما حيبه، ماشي باش غنزيروا عليه باش يخلصوا. الا ما عندوش ما عندناش مشكل. ما عندوش ماشي مشكل، عا ما حيب هذاك الفلوس نيت عا بيناتنا، دايرة عا بيناتنا. يعني هذيك 100 درهم هي اللي كتجمعوها فانا ملي نبغيو نديروا شي ليلة كتخسروا منها، تنزردوا منها، كتزردوا صافي. الزرده شنو هاد كتكون في هاد الزرده؟ التخامات، شنو هي اللحم والبرقوق، الشوايه، كلشي نقصروا بعضياتنا. مزيان. وهذا بلاتي دابا ملي كتمشيو للمواسم. نعم. شنو الطقوس اللي كديروا مثلا ملي قبل ما تمشيو تدخلوا للمحل؟ تلبسوا، تعطيو فاتحة، تقراو الفاتحة، ونتباوسوا الريوس، ونبوسوا الشيخ راسو، ونقولوا بسم الله توكلنا على الله. يركب الشيخ هو الاول، عاد نركبوا حنا. هذا احتراما يركب الشيخ هو الاول. مبارك محمد هو اللي كيعطينا، وعاد باش عاد نركبوا حنايا. يعطينا فاتحة، ويعطينا فاتحة دابا. اولا حنا تنكونوا في ديك الساعة، شنو نقول لك، في واحد الحالة شعور لا يرتب، يعني كتكونوا شعور مخشعين، لا ما كيتوصفش هذاك الشعور، مخشعين، وان الانسان باقي يلاه غادي يركب، وهذا ضروري كتكون فاتحة مع بعضياتنا وتكون التسامح مع بعضياتنا. كما تيقول واحد المثال، تيقول لك الراكب على العود تيقول له قبره محفور، يعني راه معرض لاي اي حاجة، الله يستر، اي حاجة خصو يكون نقي ويكون متوضي ويركب على طاعة الله. باش يقولوا الله يركبك ركوب العز وينزلك نزول الطاعة، نزول الطاعة. فهمتي؟ هذا تسامح تنكون مع بعضياتنا، وكنعطيو فاتحة مع بعضياتنا، وكان الشيخ هو اللي كيركب الاول، من بعد كنتسامحوا، من بعد كنركبوا مع بعضياتنا. واحد القضية خويا محمد نسولك عليها، مثلا كيقولوا العود، دابا العود علاقته بالباردي، كيقول لك العود الا حس بداك الباردي مثلا قلبه كحال ولا هذا ما كيطوعوش، ما كيطوعوش، لان بصح القضية بصح هذه القضية، حيت العود كيعرف مولاه، والعود كيعرف اللي كيتهلا فيه، والعود كيحس اكثر من مولاه. يعني الا كان هذاك اللي راكب على العود ناوي على الغدار ولا شي حاجة، العود راه ما يطوعوش، ما يتيسرلوش، تيسروا حتى حاجة الا ما كانش النية. تكون قلبه مزيان. الله يرحم الوالدين، النية. حنا ها الوجه اللي بلانا بالخير، ها هو الله يرضي عليه، تبارك الله، الله يعطيه، هو اللي بلانا بالخير. انا ما كانش والله القسم تبقى نبكي بالله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، القسم بالله ما كانش ما نجيش انا للموسم، ما كانش ولدي هنا. الله يحفظه ليك والله يخليك ليه، الله يرحم الوالدين، الله يخليك ليه، لا اله الا الله. وهذا شوف، هذا هو الهدف ديال التبوريضه هذه، لان التبوريضه هو واحد الارث مغربي اللي مبني على الاصل، مبني على الدين. راه مثلا ماشي شي واحد سكران غير فوق العود، لا ما يمكنش، ماشي مثلا شي واحد مثلا يلا استغفر الله العظيم زاني مثلا غير فوق العود، لا ما يمكنش. يعني العود راه شريف، راه شريف. هادشي اللي بغيت نقول لك، ان العود راه كيدعي المولاه من الفجر، هو كيدعي له الليل كامل، هو كيدعي ليه في الفجر واش تيطلع النهار، وكيدعي ليه حتى المور العصر، عاد كيدعي لراسو هو. يعني العود راه الانسان خصو يحترمه وخصو يكبر به كما تيكبروا به كاع جميع الناس، كاع الركاب. ولهذا الانسان خصو اول حاجة ما يركب حتى يكون عارف راسو على من غادي يركب، على من غادي يركب. راه هادشي علاش خلى الفن ديال التبوريضه، الفن المغربي باقي لدابا في الثقافة المغربية ديالنا، راه تبارك الله اكثر من 12 قرن. هذا تراث وكنحافظوا عليه، هذا تراث من الجدود ديالنا. فهمتي؟ هاد الخيل منين جات؟ من الغزوات ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، لان هذا تراث كبير ومذكور في القران. خاص الانسان يحافظ عليه، وخاص الانسان يحترم العود ديالو، ماشي يجي يركب شورات ولا يركب هذا، خاصو يركب بالزي ديال العود الاصيل، يركب عليه باش يركب على العود، يكون نقي ويكون موجود ديما. اجي حدانا، اجي دوز تهضر، اجي تفضل سليمان، تفضل اجي حدانا، اجي بسم الله. حنا راه جالسين بحال شي وعليكم السلام، مرحبا، تفضل اخي سليمان. اجي با سليمان، اجي عاود لنا با سليمان، قدم لنا راسك، بسم الله، هضر عطنا التجربة ديالك. السلام عليكم. السلام، معكم الخالدي سليمان، مقدم سربته هو. معك جلابه سليمان، مرحبا، الله يحفظك، شكرا، الله يسهل عليك. كمل خويا، كنقدم لك نفسي انايا مقدم سليمان. وانا مقدم سليمان خرجت من هذه الزاوية هذه، من هذه الزاوية هذه خرجت من هنايا، خرجت منها مقدم. وكنا مع هاد الناس هادو، كانوا جدودنا وهذاك، العائلة كانت متلمه. ملي كبرات الصربه راك عارف ملي كتكبر الصربه راك ولينا فاني ملي انتمينا ولينا درنا حنا صربه نيت من هاد الزاوية هذه. وكنا كنلعبوا مع شيوخ، والشيخ اللي مات الخامس مكي الله يرحمه كنا معاه مجموعين. ملي خرجنا درنا صربه والحمد لله باقي القلب مسلم. دابا انا رانا جاي راكب مع هذا المقدم دريس المبارك. مرحبا. انا وعندنا القلب حنا مسلم الحمد لله، حنا ما عندنا خوت. هذه دارك، هذه الزاوية، هذه الزاوية حنا منها خرجنا والحمد لله باقي الخوت، القلب باقي مسلم. انا باقي كنلعب معاهم كيف ما راه بحال ما حنا حقاش هذه التقدميت راه تسليم، وحنا طرابت الرجال وهذا والحمد لله. وكنتسلموا منهم، من هاد الناس كنستبركوا منهم، بحال هاد الناس هادو، بحال هاد الراجل هذا راه فين غتلقى بحال هذا اللي غيكون معاك ويشقى معاك. الله يخلي لك. والحمد لله الحمد لله حنا خوت. هذا هو الاصل، حنا مسلمين وكنبغيو نلعبوا ونضحكوا ونقصبوا. راه هادشي حقاش حنا شنو الفائدة ديالنا؟ هي القلب يكون مسلم ونضحكوا وحنا خوت الحمد لله. داكشي اللي كاين. وكنشكركم. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. شوف انا ما عمري ركبت، انا كنشوف غير في التبوريضه. لا باغي تصيفطني. لا مرحبا. ما عمري ركبت اصاحبي، تصيفطني نركب. مرحبا، نعطيك كلشي موجود. انا ما عمري ركبت، ولكن والعود اللي عجبك ركب عليه. انا الله يكبر. العود ساهل. العود ساهل، ولكن العود الساهل نعطيوه لك. الشيخ يقول بسم الله ينوض. كاينه شي مكحله اللعاب؟ لا ما كانش اللعاب، ما عندناش اللعاب هنا، عندنا الصح هنايا المكحله ديال اللعاب ما عندناش. واش نعمروا لك الضرب بارود؟ لا نشوروا لك، نشوروا عليك، نديروا لك قياس. لا شوف شي مكحله خاوية ماشي مشكل، شوف تعمرها لي بالبارود. لا نعطيك مكحله خاوية. مرحبا حتى المرة اخرى. يجيب له شي مكحله خاوية خفيفة، تكون خفيفة. شوف هذا اللي كان ديال اللعاب والله تهانيه. لا ما عندناش اللعاب هنا ديال اللعاب ما تدورش. عنده الصح يزيد. دابا هذيك اللي كنا كنشوفوا تبارك الله. والله الا تشد هكا سي دريس. جرب زدتيه. غنشوف لك هذه. والله ما بارك، راه ثقيلة الاخوان. ها كمل. والله الا ثقيلة. دابا قول لي بلاتي نعرفوا نهبطوها هكا. المهم انا هبطوها دابا. قول لي دابا كيفاش كيتعمر البارود؟ منين كيعمر؟ كيعمر البارود كيعمر من هنا. OK كيعمر من هنا. كيبقى شي واحد قطيب ندكو هذاك المدك، تنقولوا المدك هذاك سميتو المدك. المدك حتى نشوف انا اي حاجة رقيقه طويلة كنقول انا قطيب. لا المدك هذاك، المدك هو اللي كيتقدر به باش كيتقريص البارود. شحال مرة تنشوف فيديوهات في يوتيوب هكا كيبقى يدك البارود كيطرطق. حيت كيفورسي. كتسك المكحله يلا خرجتيها، يلا خرجتيها وعمر ديال البارود كيبقى سخون. كانوا كيزند هذاك المدك تيكون تيبقى يقيس حتى كيزند مع الحديد اي لحظة ينوض. حيت صافي ملي كتخشيو هنا خاصها المدك يكون رطب، ما يكونش من هذوك اللي كيديروا. صافي ملي كتخشيو البارود هنا كدير المدك. شحال كتخليو، شحال تقريبا انت كدير المدك؟ شحال تعرف المدك على حساب. ومن بعد صافي من بعد كتجر الزناد، تركب الحبوبه هنا. كتجر كاع الزناد. الدرجة زيد الضربة الثانية. زيد قاص هادشي. جرب. صافي هنا كدير عاوتاني. شفت قبيلات كيديروا هنا البارود. هذيك سخنس، هذيك حبوبه نقره. هذيك لعيبة بحال واحد القفاله الصفراء. النقره هذيك هي اللي كتزند. ماشي كتسد، كتبقى طالعه باش كتجبد البارود كتزند هي العافية باش كيصافي البارود. دابا البركس هذه دابا غادا طالعه تيسير واحد غادي تيسير غادي عارف الا قاسا الجام ولا قاسا شي حاجة ما كنتيش على بال الله يعاون تتنوض راسها. صافي دابا البركس برك جبد عجبد. دابا ما تخافش، خاوية عجبد دابا خاوية. اللهم بارك. نعمرو شي وحيده. لا جرب. لا لا جربت. باش لا خسارة شي واحد فينا ما تديش علينا. لا تبارك الله راه ثقيلة، راه فيها شحال فيها تقريبا. انا راه زيت، انا ثقيلة والله لا ثقيلة، ما كنحسوش بها. بيد وحده راه تبارك الله كنشوف بليد وحده كنلعبوا بها هي بليد وحده. تقدر تجر حداك مثلا، غتجبدها من السيد اللي يكون حداك دوزو من حدا منها ما تقيسهاش. دابا دريس من تتركب فوق العود ضلوعك تتجمعوا كاملين، يعني كتخشع تتجمع تبقى فيك. لا تبارك الله راه ثقيلة، راه تصلحت، راه مجهود كيديروا تبارك الله. المهم الجسم كامل كيموت، شنو اللي كيبقى فيك حي؟ الودن والصبع. السلام عليكم. جوج حوايج اللي كيبقاو فيك حيين. كتبنج. ملي كتركب فوق العود بحال جوج كتبنج صافي، جوج حوايج اللي كيبقاو فيك حيين. الله يعينها. والتسليم، حنا كنطلبوا التسليم. تسليم. والله لا اخوان، والله ما سخينا بهذه الجليسه هذه. مرحبا بكم يا الله سعد، يحفظك. مرحبا شكراً السي وفيما مشينا محمد. مرحبا بكم. حنا راه تمشيو لجميع المواسم. والله الا جليسه زوينة، الله يعطي الصحة اللي صايبه. مع هذوك خويا كلشي موجود، مرحبا. الله يحفظكم. المهم الاخوان ها هما مرحبا بك، هما تبدا معنا. 5 ولا 6 في الموسم. والله الا تبارك الله. شوف راه الله يسهل عليكم ان شاء الله في المحرك. 7 المواسم ضربنا. انا غنحضر لكم ان شاء الله. راه مهدي غيتصل بيا، غنحضر نتفرج. مرحبا. نهضر نتفرج، نضربوا التصاورات وان شاء الله دوز داكشي ان شاء الله. باقي نجيو نشوفوا. انت مرحبا. كنت لجميع البارديه داكشي اللي كاين. السلامة والتيسير. كنتمناو التسليم لجميع البارديه. حنا كما كنبغيو نفرحوا، حنا كلشي بغينا يفرح، كلشي فرحان، كلشي يمشي فرحان. حيت كون ما كانش قلبك بيض ما تدخلش التبوريط. الحمد لله، هادشي اللي كنتمناو، وكنتمناو الدعاء من الجمهور يدعى معنا. الله انا نقول لكم دابا ما جيتي انا، الله يسر لكم والله الله يسهل عليكم ان شاء الله. امين. وان شاء الله تفرجوا لنا الجمهور ان شاء الله يا رب. ومهم باقي الاخوان خليكم معنا، باقي غنشوفوا من بعد كيفاش كيوجدوا التحضيرات، كيفاش تيهضر معاهم المقدم، وكيفاش كيوجدوا حتى التسريجه ديال العود. وان شاء الله راه مهدي موعد اللي غنتصور في العود مسرج. المهم با محمد الله يحفظك، مرحبا بكم. مول 100 درهم، تحياتي. المهم الاخوان خليكم معنا تنشوفوا التحضيرات داكشي. يلاه تهلاو، الله يسهل عليكم، الله يسهل الجميع. من بعد هاد الجليسه وهاد الدكة ديال اتاي المعتبرة كتبدا السربه في الاستعدادات ديالها. كاين اللي كيورد الخيل وكاين اللي كيسرجو، ومن بعد كيبداو في اللباس. كل سربه عندها لباسها الخاص، وديما المقدم كيلبس مختلف عليهم، وحتى السرج حتى هو كيكون مختلف باش المقدم يتميز وسط السربه منين يكونوا وسط المحرك. ومن بعد اللباس كيجي الدور ديال المقدم دريس المباركي اللي كيوجه ليهم بعض التعليمات والنصائح اللي يتبعوها وسط المحرك، وهذا الشيء كامل باش القرصه تجي زوينة وكل شيء يمشي فرحان. دراري شدان، انا شدان واللي يسرق لا، النهمه هي الشيء ما نهمش ما تجبدوش، ما تبقاش تشوف فيا الجبده قال المنصة هاد الجبده. والمهم عين واحد على واحد وجوك، لا ما تحارب مع صاحبك، ما تحارب مع خوك، كلها يبقى في بلاصتو، اللي عنده شي بلاصة من هنا غيشدها. هذا هو اللي كاين، وعينك على خوك وعينك عليك. المهم واحد ما يفرد لا واحد، واحد ما يغلب لا واحد. الجام هو الشيء، الجام وكل شيء كيديروا المهيدي، كتسمعوا المهيدي تبراو منه، المهيدي كتطلق الجام. المهيدي ما تبقاش غادي بوحدك، مازال انت عبد الحكيم، عبد الحكيم اليمين حتى الشمال اليسار صافي. وحنا هما هكاك. سي محمد كيف الحال؟ الله يرحمك الوالدين، الله يرحم الوالدين. من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. حباب الله يركبكم ركوب العز، ويزيدكم في الطاعة، الله يجعل ربي هذه الفاتحة تكون لكم فتحة مبينة، الله يسهل عليكم، الله يتاويكم، الله يخليكم، يغسل الصوف، تحاكوا ما تهالكوا، الله يبليكم بحب الله، صلوات خمس، صلاة الفجر، حفظ القرآن. اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل عليك رسول الله.